مرحبا. مرحبا. بدلنا الكراسي خويا اليوم. لك هو خير. سي بشير، ندخلوا ديريكت ستريت فورورد. شنو هو اللي قاعد يصير تو في الماركت نتاع العقارات بعد الحرب، وكيفاش نجموا نقارنوها بالعام اللي فات؟ يعني بعد اللي صاروا كل شيء، تو عندنا مش عارف من الفيفريو صح؟ دونك عندك مارس افريل ماي حتى الاوغست. شنو هو اللي صار تو بالضبط مقارنة بالعام اللي فات؟ باهي مبدئيا معناها عدد المعاملات اقل برشا من العام اللي فات، نحكيو معناها على 35% ل 50% انت والاريا. مثلا كنت نشوف في جي في سي جولاي تو جولاي لاست يير اوفر يير الارقام هابطه تقريبا 45 50%. هذا بالنسبه للفوليوم. وبالنسبه للفاليو بطبيعه الحال باش تلقاه زاده نازل شويه خاطر الفوليوم قل. كي نقولوا فوليوم معناها نعطيك بالارقام، مثلا في جي في سي جولاي 2026 عندنا 870 ترانزاكشن، اوكي. كي نقارنوها بجولاي 2025 عندنا 1300 ترانزاكشن، 1700 ترانزاكشن بالضبط. كي نقارنوها بجولاي 2024 عندنا 1300 ترانزاكشن. معناها الترانزاكشن يير اوفر يير بين 2024 و2025 طلعت. ما كي جينا نشوفوا في جولاي بتاع 2026 بحكم السيتوياسيون الارقام هبطت شوي. اوكي، هذه جي في سي امام هذه يعني بالنسبه نحكيو للجي في سي. اما جنرالي عموما جنرالي يعني. موني انا خذيت لك جي في سي خاطر جي في سي معناها تعتبر اكبر كوميونيتي يصيروا فيها ترانزاكشن كوارترلي بيسز ييرلي بيسز، والا اي رقم انت تحب تقارنه ديما جي في سي از جود افريج للفوليوم اوف ترانزاكشن اللي قاعدين يصيروا. اوكي، واضحين. من الجي في سي باش نحكيو فيها هذيك وحدها بعد شوي. اوكي. انت خديتها كريبير، هي يعني اكثر بلاصه صارت فيها ترانزاكشن. يعني اكيد هي رقم واحد في الترانزاكشنز في 2025 في الريدي بروبرتي ولا الاوف بلان اللي هو يعني وي كان تيك ات از ان اكزامبل. اما نحكيو شويه على الماركت اوفرول. الماركت اوفرول كيما قاعد البيهيفير نتاع جي في سي بالضبط، معناها تشوف الفوليوم نتاع ترانزاكشن قاعد يهبط. الاوف بلان لونشز قلوا على الاخر، معناها مقارنه بعام كان عندنا تقريبا لونش افري 24 اورز. السنه اللونشز يتعدوا على الاصابع، معناها عدد اللونشز من عند الديفلوبر الكبار. مثلا ما سمعناش بلونشز كبار من عند اعمار. ريسنتلي طرحوا مشروع جديد في كريك هاربر، وقبلها كان فما مشروع في دبي ساوث، وقبلها كان فما مشروع اخر في كريك هاربر. هذوما 3 ولا 4 مشاريع اللي معناها اعمار طرحتهم. اعمار هو الريبير نتاع دبي في المشاريع وفي الطروحات. بقيه المطورين نفس الشيء، معناها كي نجيو نحسبوا تقريبا من فبراير حتى اليوم عندنا ماكسيموم 10 15 لونشز. وقت اللي احنا نحكيو 2025 كان عندنا لونش افري 24 اورز. معناها الطروحات قلت من عند الديفلوبر، والفوليوم نتاع الترانزاكشن في الماركت الكل نازل تقريبا كما قلت لك 35 ل 50% على حسب المنطقه اللي انت فيها. معناها هاف الترانزاكشن قاعدين يصيروا عنا. بالنسبه مره اخرى ديباند اريا تو اريا. الاسعار ما نزلوش برشا، اوكي. معناها حتى كي تجي تتبع البرايس بير سكوير فوت ما هبطش في اغلبيه المناطق. تلقى معناها ديستريس ديل ديستريس يونت، اما ذاك يريبريزنت 1 تو 2% من الماركت. احنا نحكيو على الماركت معناها نتاع الريدي بروبرتي اللي عندنا توا تقريبا على حسب دائره الاملاك والاراضي في حدود 850 الف يونت جاهزه. نحكيو على 2 تو 3% ماكسيموم ديستريس ديلز، اوكي. معناها it doesn't represent the entire market. دونك الصوره نتاع الماركت توا فما بوز، فما اقل عدد نتاع ترانزاكشن قاعد يصير، اما البرايسز ماهيش قاعده تنزل. وذاك علاش تشوف البرايس بير سكوير فوت ما هبطش، وذاك علاش تشوف المطورين ما همش قاعدين ينزلوا في الاسوام اللي طرحوا بها قبل، الا مطور ولا اثنين ما نحبوش نذكروه. اول مطورين جراو وعملوا ديسكاونت. ما تنجمش تمشي لاعمار وتاخذ من عنده ديسكاونت 10 15%. صح، ما تنجمش تمشي لنخيل وتاخذ من عنده 10 15%. ما تنجمش تمشي الامتياز وتاخذ من عنده 10 15%. مطور ولا زوز اول ما صارت السيتوياسيون عندهم كوانتيتي نتاع يونت كبير، دونك باش يبيعوا ويحركوا الانفنتوري نتاعهم عملوا ديسكاونتس وعلى الكاش ديل وعلى بيمنت بلان مختلف. هو اتس كيس باي كيس. خاطر كي نحكيو على الريدي بروبرتي هذيك عندهم ارقام وحدهم، كي نحكيو على البرايمري ماركت اللي هم الاوف بلان هذوك عندهم ارقام وحدهم، كي نحكيو على الماركت نتاع الرينتلز اتس توتالي ديفرنت يعني than the other two. فهمت؟ يعني هذه اول حاجه لازم الناس تفهمها. اللي كي نحكيو راهو عموما، اما راهو كي نجيو راهو نورمالمون راهو نحكيو يعني كل حاجه وحدها. بطبيعه الحال نحن تويك نحكيو على السيلز، ما دخلناش على الرانت. سالت على السيلز، دونك حكينا اوفرول الماركت شنو قاعد يصير. والماركت اغلبيه الماركت معناها الفور ماركتس اللي عندنا اللي هم اوف بلان ريدي رانت
والا سكندري اوف بلان اللي هي مازالت اوف بلان اما اعاده بيع، كلهم مربوطين بالسبيد واللونشز نتاع الديفلوبر. الديفلوبرز هم اللي يحطوا لك البيس نتاع الماركت. اذا كان تلقى الديفلوبرز الكبار قاعدين يعملوا لك في مالتيبل لونشز معناها فما ديماند، خاطر هما they anticipate the demand in advance. على ذاك فما اي واي، على ذاك فما بروسيجر، على ذاك يقول لك راني كوارتر 2 عندي مثلا مالتيبل لونشز، كوارتر 3 عندي اكس نمبر اوف لونشز. خاطر they do the analysis properly, they know exactly how much demand in the market and based on that they launch the project. دونك نشوفوا المطورين الكبار مخفين في رقم اللونشز نتاعهم، دونك تعرف اللي الفوليوم نتاع الترانزاكشن قاعد يقل، وبطبيعه الحال بقيه الماركت they will follow suit. السكندري ماركت نفس الشيء. السكندري ماركت اللي قاعد يصير فيها النمبر اوف ترانزاكشن قلت، نشوفوا برشا مورجز قاعده تصير، ونشوفوا اغلبيه الديماند في السكندري ماركت جاي من عند الريزيدنت واللوكل والناس اللي استثمرت قبل في دبي. النمبر نتاع نيو انفستور اللي قاعدين يدخلوا اقل برشا من 2025. 2025 كانت انترناشونال ماركت اكثر، فورين دايركت انفست، عباد تجي من برا وتجيب فلوسها لدبي وتستثمر. 2026 الصوره تبدلت، اغلبيه المستثمرين اللي موجودين عندنا هم مستثمرين عملوا فلوس في دبي في 2024 و2025 ويلوجوا على نيو اوبورتونيتي. هم اغلبيتهم المستثمرين زاد اللي شراوا واستثمروا وقت كوفيد وشافوا البوتنشال نتاعو كيفاش تعمل فلوس وكيفاش تشري وقت يكون الماركت فيها سلو داون والا فيها مشاكل، وتعمل بروفيت اون ذا ابكامينج ييرز. نفس الكونسبت نتاع المستثمرين اللي عندنا تو. صحيح. والفكره بشير انه الناس يقول لك الناس اللي معناها ما عندوش فكره على الانفستيسمون ماشي في بالهم اللي فما كراش في دبي، ولا يقول لك هل يعني معناها هل صار الكراش ولا لا. هو الفكره مثلا مش كراش، اما the market is shifting towards another cycle. نفس اللي صار قبل في الكورونا، نفس اللي صار قبل في الكرايسيس. في الكرايسيس والكورونا طاحت وبعد كي ديريكت طلعت مره اخرى. الشيفتنج هذاك هو اللي صراحه we don't know how long it will take. Maybe it will take 1 year, maybe it will take 5 to go back to the يعني الرقم العادي بتاع الترانزاكشنز اللي صار في 2025. اوكي يعني هذه الحاجه we cannot really justify it by numbers يعني فهمت، خاطرها كلها it's based على الديماند، كلها بيزد على الديماند. وانا بليف اللي الناس بشوي بشوي يدخلوا في المرحله نتاع الاكسبتنس، وهذا اللي قاعد نشوف فيه. معنا ثم رقم كبير نتاع ناس عايشين في اوروبا عندهم كما نقولوا باش يحلوا في شركات لهنا، ما حبسوش البروسيس معناها. وهذوما نفس الناس يكلموا فينا، يعملوا في انكوايريز نتاع رنتوز، يعملوا في انكوايريز على دي بروبرتيز زاده. دونك تفرق. حبيت نقول لك على حاجه الاخرى اللي هي الاوف بلان ماركت. اوكي اغلبيه الناس ماشي في بالهم انه اللونش الرقم اللونش طاح على خاطر الحرب. والفكره انه احنا عم ناول في قبل حتى ديسمبر 2025 we are expecting to get less launches in 2026 قبل حتى ما صارت الحرب، لانه الرقم تاع السبلاي اللي في الاوف بلان رقم كبير. اوكي يعني حتى المطور الكبير ما يساعدوش يطرح برشا لونشز في 2026 regardless فما حرب ولا لا. يعني it was expected to be happening يعني فهمت. هذا هو شو حابين نحكيه. باهي الماركت هكا فهمت شنو قاعد يصير. احكينا شويه خويا على الجي في سي، مكانك المفضل خويا. مكان برشا عباد المفضل، هو مره اخرى مش مكاني انا برك المفضل. لما كي تجي تشوف معناها ذا هايست فوليوم اوف ترانزاكشن قاعد يصير غادي معناها فيفورت بليس اوف ماني انفستور وماني تالنت في نفس الوقت. قبل ما نحكي لك على جي في سي فما نومرو او رقم جراب ماي اتنشن معناها، اللي هو رقم المعاملات نتاع الرنتال كونتراكت اللي صار عندنا في جون 2026 اللي هو 40,000 ترانزاكشنز. 40,000 رنتال كونتراكت في 2026 جون 2026. اوكي نو في الماركت الكل، في الماركت نتاع دبي الكل. اوكي الرقم هذا اول مره نسجلوه معناها في دبي، انه يكون عندك في شهر واحد 40,000 معامله نتاع ايجار، وهذا في شهر 6 في جون. في جون شهر 6 دونك في شهر صيف اللي هو يعتبر لو سيزن في العاده جون، وفي نفس الوقت عندك 40,000 معامله نتاع ايجار. هذا شنو يوريك؟ يوريك لي فما برشا عباد they believe on Dubai in the long term، يعني يعاودوا يثبتوا نفس النظريه اللي احنا نحكيو عليها واللي الناس الكل تحكي عليها. وشنو عملوا وقت شافوا السيتوياسيون معناها ولا فما انفنتوري اكثر وفما شويه ديسكاونتس في البرايسز نتاع الرنت، خاطر الانفنتوري نتاع الرنت زاد. عندنا برشا يونت مثلا كانوا شورت تيرم كانوا هوليداي هوم they are converted now to long term. وقت الانفنتوري هذاك تزاد لللونج تيرم انفنتوري فما
owners they had to discount their prices, they had to give 1 month for free, they had to make instead of 4 checks 6 check, instead of 6 12 checks. دونك ولا فما opportunity. دونك برشا تاننت اللي كانوا يأجروا بالشهر ولا كانوا ما همش عاملين حسابهم باش يجدوا مشاو وجدوا العقود نتاعهم. على ذاك ولا عندنا 40,000 معامله ايجار في شهر واحد اللي هو رقم عمرنا ما عملناه قبل. وفي نفس الوقت باش نكونوا واضحين مع الناس، راهو الرنت برايسز depending على الاريا راهو تقريبا تاع حتى 10 ولا 15% مقارنه بعام اول في نفس الشهر. هذا علاش خاطر الرنت هو يعني حاجه نتاع كاش فلو لاي مستثمر، والسبب الثاني كما قلت انت هو الاماونت نتاع السبلاي اللي صارت في الماركت. يعني عام اول كان الانفستور وحده هو اللي ياجر للتننت صح، يلقى روحه تو الانفستور عنده كومبيتيشن من الهوليدي هومز كومباني اللي they shifted from الشورت تيرم لللونج تيرم ليس، وفي نفس الوقت عندك كومبيتيشن من الهوتلز النزل. اوكي يعني الهوتلز ولاو يعطيو في اوفرز تو 6 months و 12 months ليس فيري جود ريتس. فهمت عليا؟ دونك يلقى روح المستثمر لهنا مجبر باش انه يطيح السوم نتاعو باش يكري الدار، وهذه تاثر له على الاير واي. هذاك علاش انا نظن الاير واي كانت موجوده قبل في الجي في سي في السنين اللي فاتوا ماهيش باش تكون موجوده كما كانت قبل. وفي المناطق الكل مش كان في الجي في سي. معناها دبي اوفرول الاسعار فيها نتاع الايجارات بدات تنقص، مش كان في جي في سي. اما في جي في سي مثلا نعطيك اكزامبل معناها واقعي، البارح مأجرين احنا 2 بدروم ابارتمنت في جي في سي 135,000 2 بدروم، اللي هو يعتبر معناها سوم اتس كوايت هاي. بيلدينج تو بيلدينج ما تنجمش نعطيك اكزامبل اخر، ما تنجمش تدخل توا البيلدينج من البيلدينجز نتاع امتياز وتقول لهم نعطيكم 10 to 15% حتى لو اليونت فارغ. الاونرز they not accepting خاطر فما ستاندر معين في البيلدينج هذاك و still demanding a high rent. حتى لو انت عندك 50,000 يونت the next doors البيلدينج still holding the standard. على ذاك حتى في الكوميونتي نفسها ولا في الاريا نفسها راك ديما باش تلقى building holding their values ويونتس they are holding their values خاطر الفيو اللي عندهم مميز، الكواليتي مميزه، المساحه واللي حكينا فيه الحلقه اللي فاتت الكل. هو الفكره بشير اتس كيس باي كيس، خاطر كل لاندلورد از ديفرنت ذان ذا اذر. اوكي نمشيو تو الادرس نتاع كريك هاربر باش تلقى 2 بيدروم رينتن ات ذا سيم ريت. اوكي دونك انا سيم ريت تقصد بها قبل السيتويشن ولا سيم ريت توا والادرس حاجه يعني مميزه على الاخر، وعندك البول على الكريك وحاجه واو الادرس نتاع الكريك هاربر. فهمت؟ تدخل تو تشوف الترانزاكشن نتاع التو بيدروم ولا الون بيدروم تاعو على الاخر يعني. فهمت؟ دونك اتس كيس باي كيس. فما شكون اللاندلورد يقول لك انا نطيح تو في الريت نتاعي باش ناجر فيه وهذا صحيح، وفما اللاندلورد اخر ذكي زاده شنو يعمل؟ يقول لك في عوض ما نقص الريت نتاعي تو وانا الماركت بعدين ممكن ات ويل بيك اب. اوكي نلقى روحي اللي كري دارو في سبتمبر واكتوبر عامل فلوس اكثر مني انا اللي كريت في اوت. اوكي ايش ولاو يعملوا؟ ولاو في الكونتراكت instead of putting 12 months it will be still 12 months. يقول لك انا نخلي لك في عوض ما نطيح لك من 150 130 I will keep it 150 and I will give you 2 months for free. اوكي وهذا ايش قاعدين نعملوا تو في الكونتراكت احنا واللاندلورد اكيد واحنا والتننت نعطيهم 2 months for free. فهمت؟ وبنفس الريت. علاش بعد كي باش يزيد العام اللي بعده اللاندلورد باش يزيد 5%، باش يزيد 5% من 150 مش من 130. معناها فهمت شنو الفكره يعني؟ فهمتك. اما التاننت زاد معناها اغلبيه التاننت تويكا ولا عندهم اويرنس بالماركت، خاصه اذا كان تاننت يخدم مع ايجنت كيف كنتي ولا كيف اي ايجنت في معناها الاكسبرت في الماركت. كي تقرا البريفيوس تننسي اجريمنت وتنجم تعمل له داونلود تنجم تشوف اللي كان فما 2 مانث فور فري. دونك تعاود تحسب ال 150 تعمل افريج على 14 مانث نوت 12 مانث باش تعرف الترو فاليو نتاع المانثلي بيمنت. اما it will be only for the it will be only for the first year. فهمتك. هذه الفكره هي جست فكره معناها اقترحناها على اللاندلوردز وعلى التننت. يلقى التننت روحه رابح بشهر وشهرين بلاش، وفي نفس الوقت الاخر الاونر يلقى روحه زاده مأجر الدار نتاعو في الصيف اللي هو اللو سيزون بالبرايس اللي يحب عليه هو. وبعد كي باش يزيد 5% ولا 10% في العام اللي بعده باش يزيدها على 150 بيست على
اما الفكره توا زاد الريرا كالكوليتر نتاع الرنت ديما يعطيك الافريج نتاع البيلدينغ، حتى اذا كان انت كريه ب 150 مثلا ويو مانج تو دو ذيس ديل وانتم ما شاء الله معناها عملتوا حاجه تسمى باهيه برشا تعاون اللاندلورد. اما في نفس الوقت اذا كان بقيه اللاندلورد نوت فولوينغ سوت، معناها واحد ماجر 130 واحد ماجر 135 واحد ماجر 140، كي تجي العام الجاي انت تحب تزيد 5% باش تلقى الافريج نتاع البيلدينغ الكل ماهوش واصل لل مثلا 155. I think it depends. So اكيد for sure يعني الانكريس نتاعك it has to be within the RERA index للرنتل، صح؟ اي اما انت الناس كل كي اجروا ديارهم في الصيف في الحرب، لا ينجم يكونوا اجروا في جوان اللي فات، صح من صح صح, جانفي اللي فات. it depends. وهو تيب معناها لللاندلورد في دبي بصفه عامه، معناها هذه استراتيجيه نعملها انا في العاده مع الكلاينت نتاعي. في العاده نقول لهم never do the tenancy agreement during summer time، معناها حتى اذا كان باش ياجر نخليه الرينيول في سبتمبر والا في اكتوبر ولا في نوفمبر. اوكي دونك we always find a way to keep the renewal كما قلت لك في الوينتر سيزون. علاش في الوينتر سيزون؟ خاطر التاننت كي باش يجي يلوج في الوينتر سيزون باش يلقى روحه اوتوماتيكلي الاسعار غاليه لبرا، وفي نفس الوقت اليونت ما تبقاش فاضيه. دونك عمرك ما تحط الرينيول نتاعك في السمر تايم، تحطه في السمر تايم التاننت ممكن يسافر، ممكن تخسر التاننت هذاك. واذا كانت تحب تاجرها بنفس السوم ديما تكون اصعب، خاطر التاننت الجدد عارفين اتس لو سيزون، دونك يلوجوا على اسعار ما اقل، والا يلوجوا على يونت في نفس البيلدينغ يكون اللاند لورد ممكن ياجرها بسعر ما اقل. دونك اولويز فايند ذا سولوشن مع التاننت انه يكون الرينيول في الوينتر سيزون. هذه هي الفكره. واضح. هذه الرنتلز وحكينا فيها. شنو هو السبب الرئيسي بشير اللي خلى البرايس بير سكوير فوت في الجي في سي يطلع مقارنه ب 2023؟ برشا عوامل. اول عامل منهم اللي هو مره اخرى جي في سي ستيل ان ا فيري جود لوكيشن، معناها despite الهيت اور لوف ات كما يقولوا it's still 20 minutes to downtown, it's still 20 minutes to Jumeirah, it's still 20 minutes to the new بالم جبل علي to دبي مارينا. نكمل لك. اغلبيه الناس اللي تجي لدبي the first place they think about، يعني حتى التيم اللي عندك مثلا في المكتب اول ما يجي واحد لدبي ويسال when can I rent an affordable and good value for money what are the options، واوبشن يكون في نفس الوقت in a centrally located area. دونك شنو هو الاوبشنز اللي عندنا؟ عندنا جي في سي، عندنا ارجان، عندنا دماك هيلز 1 اما تعتبر بعيده شويه، عندنا ستوديو سيتي، عندنا سبورت سيتي. بعد شويه انت بعدت برشا صحيت. دونك نرجعوا للجي في سي، نسيت الجي في تي، فرجان، جي في الصفوح. اوكي هذوما السنترال اكثر والبرايس نتاعهم باهي. على معناها البرايس في هذوما الصفوح اغلى من جي في سي، معناها اذا كنت تلوج على اليونتس والصفوح فيها برشا كونستراكشن، اذا كنت تمشي لها معناها كاريا. انا بيرسونيل معناها مشيت لها درت فيها شويه. الاريا مشيت لها. نحكيو ديما على الارياز القراب للبرايم لوكيشنز، يعني مارينا بزنس بي شنو اقرب بلايص لهم؟ كيما نمشيو كيما قلت انت جي في سي، ارجان، جي في تي، وتهبطوا فما الفرجان. والفرجان راهي يعني فيها ديماند كبير زاد، صح فهمت؟ وتمشي راه بزنس بي عندك العزيزي وعندك الميدان. الملخص نتاع الكلام هذا الكل شنو اللي خلى قد تقول لي معناها اللوكيشن تاعها باهي؟ نقول لك راهو انا مثلا ساكن في مارينا، جي في سي اقرب لي اوكي ربع ساعه. جي في سي اللي هي بجنبها لازم نمشي هكا 20 دقيقه باش نوصل، يعني فهمت؟ يعني المارينا ما تقبليش البزنس باي، ما نعرفش كيفاش تقبل مغادي. البزنس باي تخرج على الخيل مباشره. انا خاطر سكنت في جي في سي 3 years معناها. انا كان نحكي لك على جي في سي. I've been there, I've seen it all. 3 years في جي في سي تاخذك 18 to 20 minutes maximum to business bay وداون تاون. without traffic ممكن تاخذك حتى 17 16 minutes. الترافيك ديما موجود في دبي، راهو الترافيك ديما موجود. اي اريا عليها ديماند وفيها جود لايف ستايل، حتى افريج لايف ستايل باش تلقى فيها ديماند، باش تلقى فيها ترافيك عالي. خلينا نقولوا بزنس باي كيف 6 بي ام باش تلقاها ترافيك. دبي مارينا 6 بي ام باش تلقاها ترافيك. الحاجه الثانيه في جي في سي اللي لاحظتها العباد تحبها برشا اللي هي اللايف ستايل، ذا نمبر اوف باركس. عندنا 33 ديفرنت باركس في جي في سي، 33 ديفرنت بارك. معناها مهما كان اللوكيشن نتاع البيلدينغ نتاعك راك ديما باش تلقى بابليك بارك نكست تو. ونحكيو على لارج بابليك باركس، معناها على الاقل تلقاه 1 كيلومتر سكوير تنجم تجري فيه، تنجم تاخذ البيتس نتاعك. حاجه اخرى موجوده في كوميونيتيز اخرين، اما السيركل مول اللي موجود في جي في سي يعتبر واحد يعني مول مميز بالنسبه لبرشا عباد تلوج على الافوردابيلتي وتلوج على يونت ولا رانت بنف، معناها يعطيك فاليو للفلوس اللي انت قاعد تدفع فيها. خاطر في نفس المول تنجم تلقى معناها تو كاتيجوريز اوف ذا سيم ثينج. مثلا تلقى نيستو اللي هي سوبر ماركت، وتلقى تحتها ويتروس، معناها واحده بريميوم وواحده تسمى افوردبل في نفس المول، والكونسيبت معمول هكاك.
دونك هذه حاجه من الحاجات اللي ممكن تكون اتراكتيف في جي في سي. وحاجه اخرى ما نسويهاش اللي انت كونكتد تو 3 مين هاي ويز. الفرجان معك، اما الفرجان كونكتد على 1 هاي واي اللي هو الشيخ زايد رود. جي في سي عندك حصه، عندك الخيل، وعندك الشيخ محمد بن زايد رود. هي كونكتد وفيها حكايه الهيفي ترافيك موجود في الهيفي ترافيك كما قلنا، الهيفي ترافيك راهو ديما موجود. ما تحبش هيفي ترافيك تفضل اسكن في دبي ساوث اذا كنت تحب تبعد على الهيفي ترافيك. داون تاون، كريك هاربور، بزنس باي، دبي مارينا، بالم جميره، كلهم فيهم هيفي ترافيك. وكي يبدا فما هيفي ترافيك معناها فما ديماند، العباد تحب تكون موجوده غادي، تحب تعيش غادي. ماهوش هيفي ترافيك خاطر العباد ما تحبش تعيش فيها. دونك they are connected. ما هو بشوي بشوي الناس اللي ديجا ساكنه غادي تولي تحب تخرج شوف كيف يلقاو الهيفي ترافيك. هذا كان شنو الحاجه معناها ما نجموش مش نعملوا لها هكاكا. بريدكشن نشوفوها في السنوات اللي جايه. لا تويكا الترافيك، خلينا نكملك الفكره. الترافيك مم. موجود من 2022 في جي في سي 2023 وقاعد يزيد. وبالرغم اللي هو قاعد يزيد، الديماند على السكندري ماركت والديماند على الرنت ديما موجود. أنا معاك في هذا كل كي. أما شنو هو الحلول اللي عملتها اللي عملوا الماستر ديفلوبر ولا الدولة باش ينقصوا من الترافيك هذا؟ خاطر سمعت فما بريدج وسمعت عندك فما اكسبانشن هذا نتاع احكي لي حصه عليها. رود، عندك اكسبانشن نتاع حصه رود، عندك كونستراكشن كيف جايه معناها باش يزيدوا 2 مين ديفرنت انترنس اند اكزيت. تويك عندنا 3 مين انترنس واكزيت في جي في سي، زوز اخرين باش يتزادوا. وباي 2029 باش يولي عندك مترو ستيشن. ومره اخرى حاجه من الحاجات اللي مخليه انا نشوفها جي في سي خير مثلا من الصفوح، وخير من خلينا نقولوا دبي لاند، وخلينا نقولوا خير من سيليكون اويسيس، اللي انت اقرب تورد الساوث. وبرشا عباد تخدم في دي اي بي، برشا عباد قاعده تخدم في انترنت سيتي، ميديا سيتي، فهمت؟ هذوما خاطر فري زونز. برشا عباد قاعده تخدم في دبي ساوث كلوز تو ذا ايربورت. والعباد تشوفها اذا كان انا 1 مليون درهم نجم نشري بها 1 بدروم ابارتمنت في سيليكون اويسيس والا في دبي لاند، نجم نشري بها في جي في سي والا في ارجان والا في جي في تي، اما شويه اقرب تورد الساوث. هذه هي الفكره الكل، خاطر الميجا انفستمنت نتاع الجفرمنت متوجهه تورد الساوث. وكما حكينا في الحلقه السابقه الكوميونتي الكبار الكل قاعدين يجيو تورد الساوث. ونظر هوك معناها ممكن يكون معناها حاجه مفيده للجي في سي. اللي انت مثلا في موتور سيتي تو عندك كنترول تاور اللي هو ان انتاير كوميرشال بيلدينج، وعندك انذر 4 كوميرشال بيلدينج جايين في موتور سيتي. كوميرشال بيلدينج معناها باش يجيب لك اوفيسز، باش يجيب لك يد عامله، باش يجيب لك شركات، باش تولي كلها سنترلي لوكيتد عندك، مع الثري ولا 4 بيلدينج اللي توا اندر كونستراكشن في جي في سي كيف كوميرشال بيلدينجز. واغلبيه الناس في جي في سي تحسهم معناها الستايل نتاع ديجيتال نوماد فريلانسرز، مش الناس الكلها تخرج 8 نتاع الصباح وتروح 6 نتاع العشيه. واضح. هل انت قاعده تشوف انه الرقم تاع البيلدينجز اللي قاعد يتبنيته في الجي في سي باش ياثر على السوق في العامين 3 الجايين، ولا على خاطر حسب الارقام اللي موجوده انه اغلبيه البيلدينجز اللي اندر كونستراكشن توا موجودين في الجي في سي، وقت اللي يكونوا حاضرين كميه الانفنتوري هذه الموجوده، هل تحسها باش تاثر ايجابيا ولا سلبيا على البرايس بير سكوير فوت؟ صح، هو معناها اذا كان انفنتوري قاعد يزيد والديماند ماهوش باش يزيد بطبيعه الحال باش تاثر سلبيا معناها، لا غبار على ذلك. توي كان نحكيو احنا جي في سي بريسك فيها 46000 يونت افيلبل تقريبا مور اور ليس، والانفنتوري اللي جاي تقريبا في نفس الرقم، معناها نحكيو على 35 to 38000 يونت باش يتسلموا باي 2030، يعني تقريبا الدبل نتاع الرقم هذا. فما معناها ستادي صغيره موجوده اونلاين ممكن نبعثها لكم، ممكن نحطوها من بعد للناس يتفرجوا فيها. 2020 في جي في سي كان فما تقريبا 25000 يونت. من 2020 حتىش لليوم 2026 نحكيو الرقم نتاع اليونت دبلت. اوكي، من 25 بريسك احنا اليوم نحكيو في 46000 يونت اوريدي افيلبل ان ذا ماركت. مع ذاك السوم قاعد يطلع. الرانت برايس بير سكوير فوت كان تقريبا في حدود ال 45 درهم. اليوم اذا كان نحكيو على الرانت بير سكوير فوت في الجي في سي في حدود ال 90 ل 100 درهم. الديماند نتاع الرانت دبلت مع انه عدد الانفنتوري دبلت. فهل هذا باش يواصل معنا السنوات الجايه؟ هذا كله على حسب الديماند اللي باش يكون عندنا في الماركت. اذا كان الجفرمنت يواصلوا نفس الخدمه اللي هم يعملوا فيها وما شاء الله وانا شايفهم مواصلين معناها، والناس كل قاعده تشوف انه الجفرمنت نتاع دبي تعمل في ايفورت كبير برشا باش يجيبوا ناس من برا، معناها السياح، مواطن عمل، فرص جديده، شركات جديده. اذا كان هذاك تواصل بطبيعه الحال باش يكون فما ديماند. اما اذا كان الرقم ما زادش نتاع الريزيدنت اللي عندنا بطبيعه الحال باش تكون اما شنو التصور يعني
اكبر سبب باش يخلي الديماند تزيد معناها في جي في سي في السنين الجاي؟ الديماند تزيد في جي في سي في السنين الجايه، اللي هو يعني زياده عدد السكان في دبي بصفه عامه، واللي هو البلان اللي حطته دبي ل 2040. وجي في سي وقت عملوا لها ديزاين نتاعها، حتى اذا كان ترجع معناها للاولد ماستر بلان نتاع النخيل، التارجت نتاعها كان 300,000 ريزيدنت. احنا تو في جي في سي التارجت العدد الريزيدنت تقريبا في 150,000 ريزيدنت. التارجت انه تكون الاريا ذيك هوستنج 300,000 ريزيدنت. اوكي، اما ما تصورش تو الانفنتوري قاعده تطلع توا في الميدان في العزيزي ريفيرا وفي الشوبا هارتلاند 1 والارياز اللي بجنبها وبنفس الاسعار اولموست نتاع الجي في سي، واللوكيشن في حد ذاته قريب من البيزنس باي. الانفنتوري كي تبدا حاضره وانا كتننت نخدم في البيزنس باي ونحب نبعد شويه على البيزنس باي، هل باش نمشي للعزيز ريفيرا استوديو ب 45,000 ولا باش نمشي جي في سي استوديو ب 45,000؟ باش نمشي جي في سي لازمني 20 دقيقه، صح عزيز ريفيرا 10 دقائق، صح. شنو نختار؟ عزيزي ريفيرا، عزيزي ريفيرا، بس هذا تاننت كما انت ذكرت يخدم في بزنس باي وفي داون تاون. احنا التارجت نتاع جي في سي العباد اللي باش تكون تورد ساوث كما قلت لك، دبي ميديا سيتي، دبي انترنت سيتي، الفري زون نتاع جبل علي وبورت جبل علي الكل، وذاك الكل ما في ناس تخدم فيه، في تاننت تتحرك له، وما عندكش ريزيدنشال اريا ابار الفرجان غادي صح. معناها حتى جبل علي هيلز وجبل علي الاريا ذيك ستيل الانفراستراكشر نتاعها مازال قاعد يتبنى. معناها شنو الاوبشنز اللي عندك اذا كان انت في تخدم في اكبر بورت في العالم؟ شنو هو الاوبشن اللي عندك اذا كان انت تخدم في الساوث؟ اللي يا اما في الكونستراكشن، اي حاجه عندها علاقه بالكونستراكشن في دبي ساوث، خاطر فما ميجا بروجكت قاعدين يصيروا غادي، واغلبيه معناها الشركات لهنا كونستراكشن ماتيريال ديفلوبمنت. يعني اقرب بلاصه للجبل علي ولا دبي ساوث هي تنجم تكون جي في سي؟ واحده من اقرب البلايص هي تنجم تكون جي في سي. وفي معناها خلينا نبعدوا من فكره انه الديستنيشن. it depend on the tenant. فما tenant ينجم يكون يخدم حتى في دبي هيلث كير في الجداف ويعيشوا في جي في سي، وفما عباد تلقاه يخدم في ابو ظبي ويعيش في دبي، وفايس فيرسا معناها. اوكي، وهل فيها يعني enough schools و hospitals؟ عندنا 2 سكولز في وسط جي في سي موجودين اوبريشنال حاليا، وعندك معناها السكولز اللي هي 10 to 12 minute maximum في دبي هيلز ستيت، وعندك another school 9 minute في البرشا، وعندنا سكول جديده مازالت كي حلت في كوميونيتي نتاع اعمار في ميرا ريم تقريبا او في ميرا اويسيس كيف 10 to 15 minute، وعندنا سكول في داماك هيلز 1 10 to 15 minute. معناها نجم نقول لك ما عندكش برشا سكول في وسط جي في سي، اما 10 to 15 minute على الاقل تنجم توصل 10 different schools و 3 different hospitals. حسب رايك يعني على بيزد على اللي تحكي فيه تو، شنو باش يكون اغلبيه يعني ولا شنو باش يكون the biggest challenge للجي في سي في السنين الجايه؟ البيجست تشالنج انك تاخذ يونت موجود منها برشا، والا تاخذ يونت في بيلدينج ما عندوش يو اس بي قويه، والا تاخذ يونت في بيلدينج ما عندهاش فاليو يو اس بي يونيك سيلينج بروبوزيشن، ما عندهاش ادفانتج، ما عندهاش حاجه مميزه فيها. انك تجي تاخذ يونت في السكند فلور مع مطور عنده 20 مشروع في نفس المنطقه، شنو اللي مميز عندك باش التاننت يدفع لك بريميوم، والا اللي باش يشري من عندك يدفع لك ال 100,000 وال 200,000 بروفيت لك انت، وقت اللي انت شاري في بيلدينج فيه 600 يونت مور ليس كلهم ذا سيم ستوديو 1 باد اند 2 باد، ونفس المطور عامل لك 25 بيلدينج اول لوك ذا سيم، والا 30% منهم لوك ذا سيم. دونك لهنا الشالنج الكبير باش يكون للناس اللي هي شريت وتلوج على اعطيني ديسكاونت، اعطيني جود بيمنت بلان، اعطيني اقل سعر دي ما يجيبلكش ذا بيست يونت. ذا بيست يونت not the best unit ولا the least best unit، فما منها الاف في الماركت. بيعطينا فكره تو على الافريج برايس بير سكوير فوت العادي ريجاردلس 1 بيد ولا 2 بيد، اوكي والبرايس من الافريج نتاع ال1 بيد و2 بيد و3 بيد اذا كان عندك. تويك اذا كان نحكيو على الافريج اوفرول في جي في سي معناها از بير بروبرتي مونيتور، الافريج نتاع جي في سي برايس بير سكوير فوت 1400 درهم. اوكي هذا معناها سكندري واوف بلان. اذا كان نحكيو على اوف بلان الافريج تقريبا عامل 1300 1350 درهم في السكندري، اوف بلان يوصل حتى ل 1600 1650 درهم. معناها اذا كان مطورين المشاريع الجديده نتاع ايمان امتياز الجود نيمز يوصل 1600 درهم 1650 درهم. الاسعار الافريج خلينا نقول تبدا من 950 توصل لل 1.3 1.4 ال1 bedroom. يعني مثلا signature living some units in Ellington 1.3 1.35
المساحه ديما باش تلقاها في ال 850 سكوير فوت اذا كان تاخذ من عند بريميوم ديفلوبر وبريميوم يونت. بريميوم اوتوماتيكلي مره اخرى اوتوماتيكلي لازم تكون المساحه نتاعها واسعه. اوكي. otherwise there is no reason to call the unit premium unit ولا special unit ولا unique unit ولا تبيعها بسعر اعلى من سعر الماركت. والتو بيدروم؟ التو بيدروم تحكي معناها between 1.7 all the way up to 2.8 and 3 million. اوه واو. yeah 3 مليون. 3 million 2.8 2.89. شنو اللي خلاها مميزه مع تاع 3 مليون اللي موجوده في الجي في سي؟ مرة أخرى اللايف ستايل تلقاها مثلا يا إما أقرب للمول يا إما التو بيد روم متاعك تفتح على البارك مباشرة. فما تويك الكونسيبت متاع الدوبلكسز، عندك تو بيد دوبلكس ديفرنت لايف ستايل. عندك تو بيد فيها جاكوزي في البالكوني، عندك تو بيد فيها بروبر سويمينج بول، عندك تو بيد مع ميد روم فهمت، مع سبيشال ستورج. دونك المطور، الكاليتي اللي مستعملينها، الامينيتي في وسط البيلدينج، برشا فاكتورز. فما خاطر فما كوميونيتي نتاع تاون هاوسز موجوده غادي. البرايسز نتاعها يعني اذا كان نحكيو على 3 مليون، اذا ممكن يعني اللي باش يشيك تاون هاوس في الجي في سي ياخذ لك حتى تو بيدروم، يعني اللي باش ياخذ لك تو بيدروم ياخذ لك حتى تاون هاوس. الفكره انا كاند يوزر نلوج على حاجه سبيشس، هل تتصور باش نمشي للتو بيدروم؟ على حسب فما اند يوزر بريفير برايفسي، دونك يحب تاون هاوس ويحب الفكره. برشا عباد تحب تملك تاون هاوس جست على الفكره انك انت تملك الارض. You own the plot and you have more privacy in your own townhouse. و you don't have to wait the elevator for 15 minutes sometime in the morning. وفما عباد يفضل انه هو يكون في building وعنده ابارتمنت بمساحه اكبر، والمساحه تكون فلات instead انه هي تكون على 2 layers، وعنده مثلا spacious living space. على حسب it's a lot of preferences. عندي توا كلاينت يلوج يا اما على تاون هاوس يا اما على 3 بيد فلات، مش فارقه معه. اوكي خلينا ناخذ اكزامبل مثلا نقول واحد مستثمر is not an end user يعني نقولوا عنده تقريبا 1.5. اوكي ال 1.5 هذه هل تنصحني نشري بها في الجي في سي؟ نشري وكم اي شنو نشري يعني 1 بيت 2 بيت شنو نعمل بالضبط؟ وانا مستثمر ونحب نبيع بعد 3-4 سنين بربح، هل تنصحني بالجي في سي كرقم واحد تو في دبي ولا؟ اذا كان هو يحب كمستثمر ويحب يشري، لهنا السؤال الفلوس متاعك، هل المبلغ معك كاش والا كاش. باش تحضروا على مالتيبل ييرز؟ كاش. دونك جي في سي وتاخذ 2 بدروم ابارتمنت وذ بارك فيو، وتلاقي بيلدينغ قريب للانترنس والاكزيت، وتلاقي بيلدينغ مميز ما فيهوش انفنتوري عالي. قداش نجم نبيعها بعد 3-4 سنين؟ نجم تبيعها على الاقل معناها اذا كان we forecast what happened in the previous years انه the market appreciated between 10 to 15%. On the next 2 years at least you will make 25 to 30% minimum. Do you think with this amount of inventory you will have the same appreciation؟ على ذاك رجعنا مرة أخرى قلنا you need to find a unique building location متاعه within the community. JVC أول حاجة فيها 9 different districts، حتى البرايس per square foot in each district it's very different. عندنا مثلا district 10 district 11 تلقاهم the highest transactional usually، هذوكم خاطرهم قراب للمول. وثاني حاجه بحذاهم ديستريكت 16 اللي هي انت تحكي عليها الديستريكت نتاع تاون هاوسز والفيلا، دونك البرايس بير سكوير فوت غالي وذي ار بروبر فيلاز وراك. اوكي دونك البيلدينغ اللي باش تلقاهم على الفيو نتاع الفيلات ديما تلقاهم غاليين وديما تلقاهم ان ديماند. اول حاجه انت على حصه الانترنس نتاعك، ثاني حاجه المول مقابلك مباشره، وثالث حاجه عندك فيو ات كان نوت بي replicated inside the JVC، وبعيد على الكونستراكشن اللي مازال باش يجي، وبعيد على برشا حاجات اخرين. دونك هذوكم they will always hold value. يعني ما تنصحنيش تشتري مثلا 1 بيدروم لهنا في البزنس باي في بلاصه كلها اوفيسز قريبه من الداون تاون، حكايه 5 دقائق. يعني انت تقول معناها باش نشري توا 2 بيدروم في الجي في سي، نحكي كمستثمر اوكي نحب نبيع بعد 3-4 سنين بربح، هذا الهدف نتاعي. ستيل 2 bedroom will make 2 you bedroom money. في الجي في سي 2 bedroom in it JVC can make will still make you money. خاطر JVC will remain always affordable. It will remain always one of the highest transacted. حتى لما يجيك الانفنتوري، كي يجيك الانفنتوري هذاك لازم يتباع ولازم حد باش يشتري ولازم حد باش ياجره. دونك الاريا في حد ذاتها اتس ليكويد. دونك الانترنس والاكزيت منها انك تبيع ولا تشري باش يكون سهل. معناها الافريج نتاعك ينجم ياخذك 3 to 4 weeks في جي في سي. وقت اللي انت تجي الاريا اخرى ماهيش ليكويد مثلا داون تاون، نجم تحط يونت للبيع تنجم تاخذ لك فتره باش تبيعها. فهمت؟ دونك الليكويديتي اتس امبورتنت اولسو. كي تلقى اريا فيري هاي ترانزاكشنال معناها الاكزيت نتاعك سهل، واصلا باش تظل ترندي. خاطر كل ما يصير فيها ترانزاكشن اكثر كل ما الاريا اسمها باش يظل موجود والايجنت. هل في البزنس باي الليكويديتي
خير من الجي في سي ولا العكس؟ انا قاعد نشوفهم اذا تقارن بزنس باي وجي في سي تقريبا في نفس الليفل، خاطر جي في سي وبزنس باي ديما competing on the first and the second spot in term of liquidity in term of number of transactions. اوكي معناها المقارنه ماهيش نحكي لك ليكويديتي في الون بيدروم، انا عندي 1 بيدروم نحب نبيعها في الجي في سي اتس ماركت برايس، اوكي وعندي 1 بيدروم في البيزنس باي نحب نبيعها واتس ماركت برايس، ماهيش حاجه انفليتد. انا هي حسب رايك تخرج لي معناها في اسرع وقت. الاثنين يخرجوا في وقت سريع، خاطر الاثنين فيري اكتيف ماركت. بزنس باي وجي في سي نقول لك الاثنين فيري اكتيف ماركت. اوكي داون تاون ممكن تاخذ شويه، خاطر داون تاون اتس بريميوم اريا، صح. دونك انت صغرت في الماركت سايز نتاعك. which one will appreciate more مثلا بتاع الجي في سي ولا بتاع البيزنس باي؟ I cannot predict the future، اما نجم نقول لك بزنس باي مازال فيها potential وجي في سي فيها potential كبير برشا. معناها بزنس باي البوتنشال نتاعها انه انت still in a very close location to the main business activity، وعندك دي اف سي 2 قاعده تحل بحذاك، وعندك نيوز ايكونيك بيلدينج باش يتزادوا البزنس باي. دونك البرايس بير سكوير فوت اي اكسبكت تو كونتينيو جروينج. في نفس الوقت جي في سي اللوكيشن نتاعها مره اخرى considering اللي هي اقرب toward the south، وconsidering المترو انفراستراكشر جايك 2029، وconsidering الكوميرشال بيلدينج اللي باش يتزادوا عندك in the next 3 to 5 years، دونك زاد عندها potential مازال to appreciate. اما انهي منهم will appreciate more again depend on the price you buy at. it's a preferences فهمت؟ صحيح. يعني انا عندي نفس الليستنج في الجي في سي وعندي نفس الليستنج في البزنس باي. اوكي مش معنى نفس الليستنج يعني نفس التايب، عندي 1 بدروم غادي 1 بدروم لهنا فهمت، و I receive leads from both. اوكي دونك بيزد على هذاك نعطي في الاكسبيرينس نتاعي فهمت. يعني حسيت مثلا الرنتلز في الجي في سي will be always high on demand. صح. we have to be يعني honest on this. وفي نفس الوقت حتى البزنس باي it will be very high on demand. خاطر we are comparing يعني تايتن تو تايتن ولا مش ولا ايرون تو ايرون يعني صح. فهمت هم ديجا في التوب صح. الجي في سي والى البزنس باي في التوب. تبقينا انا نفكر في المستقبل انه نحب نشري في بلاصه ما تكونش فيها برشا سبلاي. اوكي هذه هي الفكره نتاعي. اذا كان ما تحبش بلاصه فيها برشا سبلاي وعندها فيوتشر جروث، دونك نوليو نحكيو على دبي ساوث، ما عادش نحكيو على ريدي كوميونيتي رايت ناو، نوليو نحكيو على كوميونيتي ذات از بينج بيلت، نوليو نحكيو على دبي ساوث، نمشيو الجبل عالي اريا. اما لحظه برك باش ناخذ اكزامبل، خلينا حتى في نفس الاكزامبل. انا كمستثمر عندي 1,500,000 عندي كاش اوكي ونحب نعمل عليهم بريميوم اوكي في 5 سنين. هل نشري توا ريدي بروبرتي في الجي في سي ونأجرها الفلان ونستغل الكري وبعد نبيع، ولا نمشي نشري حاجه اوف بلان بالبيمنت بلان في دبي ساوث بجنب المطار واحسن حاجه بريميوم؟ انا خير اذا كان انت عندك كاش بطبيعه الحال معناها I would recommend حاجه ريدي تعمل لك كاش فلو at the moment. وشنو اخر I would recommend ما تستعملش الكاش نتاعك الكل. we can leverage always the bank، يعني حط 20 to 25% من الكاش اللي انت عندك، ناخذوا حاجه ريدي في جي في سي. it will start generate cash flow from day one that you can start covering part of your mortgage، والريمينينج اماونت نحطوه في حاجه اوف بلان، وتوك عملنا ميديكيت للريسك نتاعك. انا ما نحبش نتعامل مع البنوك. دونك لهنا تولي يور ريسك توليرنس. انت شنو هو الابيتايت نتاع الريسك نتاعك؟ قادر تصبر 3 سنين للبيلدينج هذاك يكون جاهز ونجم نحطوه للايجار ونعملوا عليه بريميوم بيزد على السنوات اللي تعداو علينا في دبي في سوق العقارات. كل حاجه كانت اوف بلان عملت at least 15 to 20 even 30% capital appreciation. Donc if you are willing to take the risk, we are paying an installment for a period of 3 to 3 years and a half, and you will make 25 to 30% capital appreciation. If you're not happy to take the risk, because real estate always have risks, if you're not willing to take the risk, ناخذوا حاجة في JVC ready today, 2 bedroom apartment, we can rent it for a family on a good price, and you start generating cash flow from day one. The day you decide you don't like the investment, it's a liquid market, we can resell it within 3 weeks to 6 weeks maximum. ايوه اوكي انت يعني وضحتي ال two options. Overall which one will really make me more? It's again back to your appetite. It's again back to your appetite of the investor. يعني it will take more for sure Dubai South on a longer term and a very long term. Also if you select a very unique product, very unique unit, خاطر Dubai South also there is a lot of inventory coming يعني. It's not small area, it's a huge master plan. وhuge master plan نتصور حتى الانفنتوري اللي باش يكون في دبي ساوث
3 or 4 times the inventory that is currently in JVC. التارجت متاع دبي South is to host 1 million resident by 2040. Donc the number of buildings and the number of units that gonna be handed over in Dubai South is a huge. So if you are willing to invest right now in Dubai South, in the next 4 or 5 years, you will make money. And if you invest in JVC in a unique unit with a unique view, with a good size, you will also make money. When do you think if in 4 or 5 years I can make money في Dubai South? 100%. Maybe المطار باش يتعطل يقعد عامين 3 معناها هم مثلا قال لك okay it will be fully operational by 2030. صح. It will be fully operational by 2035. Okay. It's a black swan event and then you will have to wait for another year or two. You cannot see the future. If we can see the future, everyone will be throwing his money. But it's investment. Investment always have a risk attached to it. But that's why I asked if the investor is willing to take some risk, if they have appetite for risk, we go for off-plan. If you don't have the appetite for risk or coming from a region or from a country, الأوف-plan فيها ماهوش حاجة متعودين عليها، نمشيو حاجة safe, secondary, and you will make money also on the long term, as long as you buy the right product. Okay. وفي العام هذا قداش من لونش صار في دبي ساوث؟ ما حسبتش أنا there is multiple launches معناها I believe Azizi Riviera launched at least 2 phases recently. عندنا حياة project by Dubai South as the developer also launched I think 3 phases, حياة 5, 6 and 7. There was another launches by Samana, there was another launches by MTS close to Dubai South you can say. هذو من launches معناها اللي I can remember at the moment. الانفنتوري متاعها متباعت بكلها sold. The one I know, the one I worked on is Hayat. It was sold out within a couple of days. لأنه also الانفنتوري اللي طرحوه ما كانش كبير معناها كانوا يطرحوا في حدود 250 unit maximum per phase. استوديوهات No, it's townhouses. Townhouses and villas only. Each phase had 200 to 250 unit. Quick sellout. يعني السكسسفول كانت حياة ومعها شكون آخر معها امتياز. حياة MTS also full sold out, but also the concept of MTS was very unique. And you have a commercial, you have a hotel, and you have a residential building, all connected in one podium close to the metro station. It's plus post handover payment plan, plus you are on Sheikh Zayed Road. It's no-brainer investment. صح وسيرتو بحذاك معناها المترو ستيشن اللي it does exist يعني actually شو اسمه لايف فارماسي مترو ستيشن كوريكت. وحاجه اخرى انا رايها على الاخر يعني اللي هي القرب نتاعك من الشيخ زايد رود ولا على انك تكون موجود على الشيخ زايد رود هذا بلاس كبير راهو كما قلت انت قبل يعني الانفستمنت it follows الايكونومي نتاع البلاد في حد ذاتها وانك ديما كي تكون قريب للاوفيسز كمستثمر هذه حاجه باهيه راهو الناس اللي يخدموا في الاوفيسز most probably they will live ولا they will rent your apartment اذا كان الابارتمنت نتاعك مقابله البيلدينغ هذا الكوميرشال وهذا اللي قاعد يصير. ما الفكره انه اوكي البيزنس بي مثلا فيها برشا اوفيسز داون تاون فيها اوفيسز اما هذم فيهم هيفي ترافيك على الاخر يعني الناس اللي تخدم في الاوفيسز هذم ولا حتى الكلاينت اللي يمشوا للمكاتب هذم they will stuck in the traffic. اوكي ساعات حتى بالساعتين. انا هم الاوفيسز اللي ما عندهمش مشكله في دبي هم الاوفيسز اللي موجودين على الشيخ زايد رود خاطر ديما انت في الشيخ زايد رود كل مش عارف انا كيلو زوز هاي واي وكل شويه تلقى اكزيت يمين يسار باش تمشي للبزنس بي باش تعمل دوره ترجع للجميره. دونك لو فيت الاوفيس نتاعك يكون موجود على الشيخ زايد رود راهو هذا ادفانتج كبير على الاخر. بعد كي اذا باش تحل اي حاجه مش عارف انا باش تحل مستشار قانوني اللي هو كونتابيليتي يعني اي حاجه باش تكون تسهل او حاجه اول حاجه على الكلاينت نتاعك. نحكي لك اذا كان انت باش تملك المكتب باش تسهل على الكلاينت نتاعك وفي نفس الوقت باش تسهل حتى على الستاف نتاعك وهذا ادفانتج كبير معناها. صح. مرة أخرى معناها ترجع للبيسز متاع الريل استيت اللي هو لوكيشن إذا كان كوميرسيال وإلا إذا كان ريزيدنشال ديما اللوكيشن is very important and being on a highway it's even more important. وأنت على highway يعتبر واحد من أهم الهايويز في الإمارات الكل معناها تحكي على highway عنده 6 line on each side معناها highway with a capacity of 12 line at the same time. واكثر حاجه تخوف فيك الوحده نتاع شو يسموه نتاع السلك مش السلك الاخر الرادار نتاع الرادار يس صح. على فكره راهو الرادار في دبي يخوف اكثر من الصاروخ اللي يدور يجيك اس ام اس في 24 ساعه. عرفتك تسرح وانت قاعد السوق تفوت 120 التليفون يعمل
سوق باحترام. اوكي، واللانشز هذوما اللي صاروا البرايس بير سكوير فوت نتاعهم مقارنه بالجي في سي ولا البزنس باي ولا الداون تاون، هل تحسوا افوردبل؟ هل تحسوا زاد شويه؟ يعني كل خاطر صراحه امتياز مثلا من احسن ديفلوبرز. هاويفر البيمنت بلان اللي عملوه، خاطر عاملين بيمنت بلان تاع 50 50 وعاملين بيمنت بلان نتاع 60 40 بالبوست هاند اوفر. واو. اما ثم 10% extra which is too much. I could take this 1 million or 1.1 and I will buy something in GVC. Sure, but it's sold out. So it was too much for نعرف you, not for investor who see the value of the product. نعرف انا ديجا حكيت عليك قبل، قلت الصراحه من احسن البروجكت اللي يعني تقدر تشتري فيهم كمستثمر وكواحد باش يسكن شو اسمه community. في الكوميونتي هذه، فهمت؟ وحاجه اخرى الريبيوتاسيون تاع المطور يعني he already proved that he's good يعني. انا نحسها معناها اذا كان 40% بوست هاند اوفر والمطور يزيدك 10% more or less it's a good deal for the investor. علاش؟ خاطر اذا كان انت تسلم لك المشروع وباش تمشي تاخذ اي لون اماونت من عند البنك as a mortgage minimum interest rate 4%. يعني الافريج نتاع الانترست ريت لهنا في دبي ويعتبر واحد من اقل الانترست ريت في العالم، تحكي على 3.9 all the way to 5.5%. ما تحسش زادوا على قبل؟ بطبيعة خاطر قبل الحال كانت يعني امتياز باش يزيدك باش تعمل باش تاخذ البيمنت بلان مع البوست هاند بالبوست هاند اوفر تزيد 5 ل 6% ماكسيموم على الاوريجينال برايس. زادوا 10%. نعرف اوكي اتس فولي سولد اوت، اما هل بعد مش مشكله على فكره، راهو اي بروجي نحكيو عليه احنا نقولوا راهو فولي سولد اوت وهذه حاجه باهيه، مي لازم بعد خاطر باش تعرف البروجي باهي ولا لازمك تشوف الريسيلينج نتاع صح. البروجكت، راهو اهم حاجه الديماند عند الهاند اوفر. كيفاش عرفنا الامتياز مطور باهي وكل شيء؟ شفنا الريسيلينج نتاعو في الجي في سي. الريسيلينج بعد ما جهزت العماره بقداش تباعت الديار، وشفنا الرنت نتاعو زاد في جي في سي وفي الفرجان. هو اول ما بدا امتياز في الفرجان معناها الفلاج شيب بروجكت نتاعو كان يعمل في 15 to 25% above the market average نتاع الرنت. معناها وقت اللي العباد تكري في تو باد مثلا ب 100 هو كان يكري فيها ب 120 125. دونك عمل 15 to 25%. خذ الكيس ستادي هذيك عندي عمل يعني هي ريبليكيتد ان جي في سي، هي ريبليكيتد ان دبي لاند، انه كل بروجكت يعملوا امتياز باي ديزاين and by numbers. معناها if you look to the data, if you look to the numbers, you will find out that he's reselling 10 to 15 to 20% higher than the market and renting 10 to 15 and 20% higher than the market also. ايوه ديجا هذا شفناه في الجي في سي كما هذا ويست وود جراندي 2 ويست وود جراندي، بيرل هاوس 1، بيرل هاوس 2، بيرل هاوس 3. معناها حتى توا في الفتره اللي احنا فيها الشهر اللي فات عندنا بيرل هاوس 3 مازال كيتسلم من عند امتياز one bed renting at 80,000 وقت بقية جي في سي renting at 65 and 70 and 55. والويست وود ثم ترانزاكشنز كيف معامله 100K تو تاخذ لك عندنا احنا في البيتش فرونت برايفت بيتش اكسس، فهمت؟ هذا يدل ان المطور عمل حاجه باهيه صح. وترجع زاده للايديا نتاع التاننت وين يحب يعيش على حسب هو اللايف ستايل نتاعو. فما بيت توريها بيتش فرونت، توريها كريك هاربر، توريه داون تاون، يقول لك لا اي دونت لايك ات. على حسب خدمته، على حسب اللايف ستايل نتاعو، على حسب برشا عوامل اخرى. عباره واحد وريته مش عارف انه عجه كوسكسي ويحب خبيزه فهمت؟ الابيتايت راي حاجه يعني ما نجمش تحكم، كل واحد عنده ما تنجمش وجهه نظر بالماجوريتي، كل واحد عنده وجهه نظر. تمشي بالماجوريتي. ماجوريتي اوف ترانزاكشن في جي في سي، كي تقول لي الماجوريتي ماشيه في الجي في سي راهو على حسب السالاريز اللي في دبي، على حسب كل شيء. كي نكري انا في الجي في سي ب 65 ولا 70 1 بيدروم اي فاوند ا جود ديل. اما كي باش نمشي للمارينا ولا البزنس باي ولا الداون تاون باش نكري 1 بيدروم في عماره باهيه مينيموم اي نيد 100 110. فهمت؟ دونك هذاك علاش هي الماجوريتي في دبي تاخذ في سالاريات معينه. هذاك علاش السكن في الجي في سي وارجان واللي داير بهم افوردبل جود فاليو فور ذا ماني. هذيك هي الفكره الكل معناها. جي في سي وارجان والبرشا ساوث فورث والبرشا ساوث ثيرد
هذوما الكل معناها يعتبروا affordable community و you paying معناها you paying a good value for the unit. كما قلت انت معناها ال 100k it's the entry price في كريك هاربر ولا في داون تاون. معناها بتجيب لك unit slightly old، ممكن مش احسن فيو، ممكن مش احسن مساحه، ممكن مش احسن building. وانا I'm not specialized but I can see the numbers. فهمت؟ اما في JVC 100k يجيب لك the best one bedroom apartment والا حتى two bedroom apartment بفيو متاع بارك، بفيو مميز، في لوكيشن مميز. ففي النهايه it depend on the appetite of the tenant ولا الانفستور. اوكي. وفماش حاجه جديده يعني جايه تو في دبي ساوث؟ حاجه جديده نقصد يعني بروجي جديد لازم الانفستورز اللي قاعدين يفكروا فيه يعني البريد هذه معناها they give it يعني شويه. من اهم المشاريع كما ذكرنا اللي هو دبي ساوث. فما مطور غادي اللي هو دبي ساوث، مازال عنده مالتيبل فيزز في المشروع نتاع حياه. انا نشوف حياه واحد من احسن المشاريع في دبي ساوث. اللوكيشن نتاعو باهيه برشا، وتحكي على سعر القدم نحكيو على 1200 درهم 1300 درهم. معناها اكزامبل ناخذ تاون هاوس 3 بيدروم 3 تقريبا بيدروم قديش؟ 3.5 4 مليون. هي توصل 4 مليون. اما المساحات نتاعهم معناها مساحات جدا محترمه، والارض جدا محترمه. يعني الارض تحكي تقريبا 2400 ل 3000 قدم اللي هي مساحه الارض، وتحكي تقريبا على 3000 سكوير فوت بيلت اب. انا الفور بيد اللي خدمنا عليها من فتره كانت تقريبا مساحه الارض 3500 والبيلت اب اريا اراوند 4000 سكوير فوت. built up area around 4000 something سكوير فوت. والبرايس بير سكوير فوت اذا كان معناها نتذكر صح البرايس بين ال 1200 درهم ل 1300 درهم. very very affordable for project of plan and from like a very reputable developer. اوكي. يعني انا كانفستور يعني لازمني اي كونسيدر شو اسمه هذه حياة project by the developer دبي ساوث. واذا 1 بيدروم اذا نحب one bedroom at the moment عندك اوبشن مثلا عزيزي ريفيرا، والا تركز مع الكوميونتي نتاع اعمار عندهم اعمار ساوث there is more upcoming launches. Keep an eye on Dubai South residential district. فما more developers they are launching, small developers, and for now we don't have any huge information about upcoming inventory الا اذا كان انت تعرف حاجه معناها شركه. فما بروجيكتس الموجودين بجنب المطار. هل تنصح المستثمر يشري فيهم ولا بجنب المطار؟ من انا جهه معناها هم كلهم بجنب المطار. نو القراب المطار، البلوتس القراب المطار. اعمار ساوث وين؟ اعمار ساوث وبجنب المطار على اليسار on the left side of the airport. اوكي دونك الدايرين بالمطار. هل تنصح يخطر نفترض هذا المطار وهذا البروجي اوكي وثم بروجيت غادي كي هاي فهمت؟ هذا مثلا بعيد 6 دقائق بالكرهبه وهذاك بعيد 4 ساعة بالسيارة. صح. وين نمشي؟ تمشي على بعيد 4 ساعات بالسيارة معناها. علاش؟ تتفادى النويزز تبع الايربلينز التيك اوف واللاندنج على حسب انت وين اللوكيشن نتاع البروبرتي نتاعك. يعني ما ناخذش في اعمار ساوث؟ نو تاخذ في اعمار ساوث، خاطر اعمار ساوث جايه اون ذا ليفت سايد اوف ذا كوميونتي، والتيك اوف نتاع الطيارات نتاعك جاي اون ذا رايت سايد، والطياره تطلع معناها في اخر الهاي ويز نتاع الايربورت. انت كي تشوف الايربورت الديزاين نتاعو ماهوش جاي بالعرض، جاي بالطول، والكوميونتي نتاع اعمار جايه بجنبه على اليسار. اوكي دونك الطياره كي تخرج التيك اوف نتاعها يكون في اخر دبي ساوث، واحنا اعمار قاعده لهنا. ميك سنس؟ اما باش يكون فما نويز ولا بطبيعه الحال شو يكون فما نويز معناها. اما مش تصور واحد يعني معناها نجم السكان يتقلقوا اذا كان كل شويه فما نويز. انت شوف الكوميونيتيز اللي هم بديت منهم دبي معناها الفيستيفال الاريا نتاع الفيستيفال سيتي دي اكس بي ايربورت، الكوميونيتيز اللي موجودين عندنا غادي ستيل فما نويز، ستيل عباد تعيش. اي ما غادي يكرر انت ديجا طايح برشا. دبي ساوث عندها الادفانتج وعندها الديزادفانتج نتاعها. Do you think it will be the new Dubai within the next 10 years؟ على خاطر قاعدين نشوفوا اللي ديما في دبي فما الابجريد كل 10 سنين، ديما فما حاجه جديده. يعني مثلا مارينا كانت هي البرايم ديستنيشن للتورست، واللي هي مثلا within 5 years يعني باش تولي دبي هاربر هي النيو برايم لوكيشن للتورست مثلا. فهمت؟ هل تظن نفس الحكايه في يعني باش تصير تو من النورث نتاع دبي حتى للساوث نتاع دبي؟ يعني التركيز اللي كان موجود في الداون تاون والبزنس باي واللي هو والمناطق معناها الدايره بهم، هل تحسوا هذاك كله باش يولي towards the south كيما they are saying؟ صح كيما they are saying. احنا we always follow what they are saying. معناها عندك دبي ماستر يوربان بلان 2040 ديجا فيها 5 key areas اللي الجفرمنت مركزه الانفستمنت نتاعها ومركزه الديفلوبمنت نتاعها باش تكون موجوده غادي.
Donc they did it for Business Bay, they did it for downtown, they did it for Palm Jumeirah, they did it for Dubai Marina, and now they are replicating the same in Dubai South and Palm Jabal Ali. Donc انت فما حاجه نسيتها ما حكيتش عليها، اكسبو سيتي يعني فهمت. Dubai South ما هو it's a part of Dubai South. Expo is within Dubai South. اما معناها باش يكون the new downtown ما نتصورش يكون exactly the new downtown، اما باش تكون another version of downtown. شنو الادفانتجز نتاع الاكسبو سيتي يعني؟ الاكسبو سيتي الادفانتج نتاعو اول حاجه معناها اتس ويل نون نيم معناها في العالم الكل. كي تقول اكسبو 2020 دبي معناها ما فماش واحد ما سمعش به. وظهر لي اذا كنا نتفكر الارقام صح كان فما تقريبا 35 to 40 مليون اتنديز للاكسبو اللي كانوا اونلاين واللي اتنداو معناها فيزيكلي. هذه حاجه من الحاجات. الحاجه الثانيه اكسبو سيتي تعتبر واحده of the most advanced community ولا السيتيز اللي قاعده تتبنى توا. اول حاجه ما عندكش كراهه بتدور فوق الكوميونتي، كل شيء is underground, everything is solar system powered. الالكتريسيتي غادي by design it will be 15 to 20% cheaper than any other community in Dubai. اللوكيشن نتاعها بطبيعه الحال لوكيشن مميزه، والحاجه معناها it's a free zone on top of that. some of the top companies already placing their head office inside Expo City. As a design, as a community, as a vision, I think it has a lot of potential. وفيها مول هي ولا فيش؟ مول Emaar is building a mall. اوكي. Emaar is building a mall and Dubai South, the developer is building a mall inside Dubai South residential complex. شكون اكيد مولات كبار. مولات كبار بطبيعه الحال. كما قلت لك التارجت نتاع دبي South to host 1 million resident by 2040. At least there will be 5 or 6 different malls. فما اشخاص يعني اللي عايشين لهنا كي تدخلوا دبي ساوث يقول لك بعيده، مي كي تمشي غادي دبي ساوث باش تلقى برشا بلايص مازالوا صحراء، واش تلقى تدعي عماره ولا اثنين تلقى الناس ساكنه فيها. يعني اوكي بعيده اما الناس ساكنه فيها. راهو الناس اللي ساكنين مثلا ولا يخدموا في المارينا ولا الميديا سيتي ولا انترنت ولا سيتي في الفري زون دي اي بي ولا في الدي اي بي مثلا غادي كي خاطر دي اي بي مازالت فيها بلايص مازالوا ليس هولد يعني مش دي اي بي كوميرشال اغلبيتها. عندك دي اي بي 1 دي اي بي 2 عندك جبل علي 1 جبل علي 2 جبل علي هي مش عارف ديستريكتس اكيد. وفيه زاد برشا نتاع الكراه فما فاكتوريز فما جراجات تاع سيارات. اما نحكي لك مثلا الناس اللي قاعدين يخدموا البروفيشنالز اللي يخدموا في ميديا سيتي وانترنت سيتي والبلايص اللي ما يحاولوا جبل علي اي instead of maybe going to ارجان ولا جي في تي ولا اللي هو ولا towards الاريا هذه نتاع النورث اللي ديما فيها هيفي ترافيك. راهو الترافيك عملناه في الشيخ زايد رود من المارينا وانت ماشي لجهه الداون تاون راهو رهيب. انك واخذ الدايركشن نتاع الشارقه راهو يعني حاجه رهيبه. اما كي نخرج انا من المارينا ولا انترنت سيتي والدايركشن نتاعي على ابو ظبي اللي هي دايركشن نتاع دبي ساوث اتس فري واي يعني تسوق حتى 25 دقيقه اما يعني ما ثماش ترافيك اصلا يعني فهمت. هذه حاجه راهو قاعدين تو البروفيشنالز مركزين معاها. يعني يقول لك انا في عوض انا ما نقعد نسكن في بلاصه هذه وترافيك ودز ورجع وش عارف شنو فهمت، نمشي خويا نسكن في دبي ساوث ومخي مرتاح. طريق واحد وكما قلت انت معناها اكسبو سيتي رود معناها البارتي هذيك نتاع الشيخ زايد توصل حتى 140 يعني بالسياره نتاعك يعني اسمع اما سوق بشويه تاخذش مخالفات. it depends. مرة أخرى it's based على التاننت ولا على الانفستور preferences. فما تاننت يقول لك ما عنديش مشكلة في الترافيك أما نحب نسكن في اريا فيها لايف ستايل ما فيهاش كونستراكشن ما فيهاش صحراء ما فيهاش تراب فما مول بجنبي فما باركس. وفما تاننت يلوج على حاجة affordable وفي نفس الوقت ما يحبش يضيع برشا وقت في الطريق. معناها depend on the preferences of the tenant. وفي نفس الوقت دبي ساوث توا it's a good value for money. معناها مثلا 500 سكوير فوت في جي في سي ممكن تاخذ لك 700 سكوير فوت في دبي ساوث اذا كنت تحب تشوفها معناها بالسايزز وبالمونيتري وايز زاد في نفس الوقت. معناها what you pay in JVC for one bed it can probably get you 2 good bed in Dubai South. ونفترض انا اخويا مثلا انا انفستور عندي فلوس بزايد I want to take the risk اما I want high rewards. شنو تنصحني؟ هل ثم اريا تنصحني نحط فيها فلوسي؟ هل ثم بروجي تنصحني باش نحط فيه فلوسي ولا هاي ريسك هاي ريورد؟ قداش عندك فلوس؟ قولوا سيدي مثلا 2 مليون درهم مثلا اوكي انا ما عنديش مشكل نخسرهم الفلوس اوكي واضح. هذه انا نحب نحط فلوسي في حاجه هاي ريسك اما I can maybe even
double the money ولا مم. even I go to 80% on my equity. أم، هل فما حاجة تو في وقتنا تو في دبي تخولني نعمل الحاجة هذه؟ هو it's a very hard requirement معناتها to go to 80%. كان فما حاجه توصل ل 80% راه اغلبيه العالم معناها عملها، مش قاعد ما قعدتش ما سمعناش بها ولا الانفستور ما سمعوش بها. هذه حاجه. اما الحاجه الثانيه you would invest in prime location with a very potential capital appreciation, with a high potential of capital appreciation. Waterfront community, master community by developer, and you always prefer to enter fast on the first phases. If you are also liquid with cash, you will go on table with developer and negotiate a good deal. That what will help you to appreciate double to the 60, 70 and 80% is the price you buy at. دونك لهنا نقول لك waterfront community، نقول لك دبي ايلاندز، كريك هاربور، يونتس معينين، لوكيشنز معينه، خاطر مازال البوتنشال نتاع الجروث نتاعها وصلنا ل 5 انت نصحتني تو بناخذ اوف بلان ولا ريدي؟ اوف بلان. اذا كان احنا باش نلوجوا على حاجه with a high potential and with a high risk, you are willing to take the risk. At the same time you are looking for a high potential, so we will invest in the off plan market. مثلا في ابو ظبي نصور فما تو مشاريع معناها قاعده تعمل في بلايص فيها ايكونومي، وايكونومي ديجا معناها موجوده، معناها فما مكاتب فما كذا، وتقول لي راهو فما ديفلوبرز قاعدين يسوم قاعدين يبيعوا بسوم مزيان، اما الديفلوبرز جدد دونك باش تحط معاهم فلوسك راه ممكن فما ديلي وهذا ريسك، راه ممكن فما مش عارف كذا وراه فما ريسك. اما راك راهم قاعدين يبنيوا بحذا بلاصه مجمع نتاع مكاتب مثلا، فهمت؟ راك والمجمع هذا ما بحذاه حتى بلاصه ريزيدنشال. هذه اول حاجه. اما الديفلوبر مش معروف، هاي ريسك و it's predicted to be high reward. To predict the future you need to always to look to the previous past or to the history. الحاجات اللي عملوا 3x و 4x كانوا development. First of all waterfront كانوا phase 1 in master community، وكانوا unique development مع developer مازال كي طالع جديد، وكانت flipping opportunity. لازم يكون عندك الفيجن والابيتايت انك تاخذ ريسك تشتري حاجه حاضره تعمل لها ابجريد، يكون عندك فيجن مزيانه نتاع ابجريد and you have the expertise و the funds و the specialist who can do it for you، ترجع تعمل لها flipping. الفليبينج ماركت مازال فيها فلوس، اما again you need to select the right unit. معناها هذا نفس اللي انا جاوبتك عليه. you want to take a high risk، اجا ناخذ بلوت. اذا كان انت معناها you have the appetite for risk، اجا ناخذ بلوت ونعملوا joint venture، نجيبوا ديفلوبر ونبنيه we can make great money. ولا تكون انت ديفلوبر، انت تاخذ البلوت وتجيب الديفلوبر اللي يبني. دونك هذه حاجه هاي ريسك، خاطر انت شاري ارض في الصحراء، راهي بالحق راهي في الصحراء، فهمت؟ وزاد الريورد نتاعها ممكن يكون كبير برشا، صح، ممكن يدبل ممكن يبني تريبل. اوكي. اما نجمش نقول لك 80% ولا 70%، انا هذه الفكره. قلنا هاي ريورد، بعد قلت لك ممكن 80. هو الريل استيت بصفه عامه اتس هاي ريورد، خاطر انت يو ار كومباوندينج الريفينيو نتاعك، كومباوندينج ذا جروث. معناها اذا كان باش تمشي تشري في اريا مازال فيها بوتنشل ومازالت اندر ديفلوبمنت، وخاصه الديفلوبمنت اللي قاعده تصير فيها من الجفرمنت، باي ديزاين يو ويل ميك ماني as long as you don't sell on the wrong timing. وتوا مره اخرى نرجع لراي توا اللي يحب الحق يعمل هاي ريورد ومينيموم ريسك يشري في الوقت هذا. قلبناها ما عادش ولات هاي ريسك هاي ريورد، ولات لو ريسك اند هاي ريورد. ايش معناها هاي ريسك لو ريسك اند هاي ريورد؟ لو ريسك معناها انت توا في opportunity تصير مره كل 5 ولا 6 سنين في دبي ماركت، اللي هي عندك opportunity to negotiate the price, to find a better deal, to find a better payment plan, to sit with a developer on table and grab a good discount, to grab a distressed unit ولا distressed opportunity. والهاي ريورد متاعك اول حاجه انت شاري اقل من سعر الماركت، lower than the market price، وفي نفس الوقت عندك all the potential و all the opportunity in the future. يعني وقت الماركت باش تطلع ب 10% وانت جايب 10% discount، انت طالع above the market 20%. وقت الماركت will move by 30% you will move by 60%. شوف انا بشير البريدكشن بتاعي للماركت نتاع العقارات في دبي السنين الجايه it will be very difficult for everyone. نحكي لك على investor wise، الانفستورز في السنين الجايين راهم باش يتعبوا to achieve ال expected appreciation percentage اللي كانوا they are thinking about و they will struggle صراحه. اوكي باش نقص عليك لاني نزار معناها بعد اذنك. مو ذاك وين تجي خدمه الجود كونسلتنت. we need to set the expectation right for the investors. ال ROIs وال capital appreciation اللي صارت السنوات اللي فاتوا it may not be the same. It won't be the same. Exactly.
خاطر the best time to buy real estate was in COVID. توا عنا another window to buy more real estate. اما نفس ال ROIs ونفس الارقام ونفس ال capital appreciation ممكن may not happen, may not even be close. اما you need to be believing in the vision of Dubai for the next 5, 10 years, even 20 years. again نرجع للreal estate, it's a long term investment. فعلى ذاك good consultant always should show you the reality. يعني ما عادش نجموا ناخذوا الارقام نتاع 11% ROI و 9% ROI we say okay this is what the market will do for you the next few years. يعني لازم توا نكونوا more realistic based on numbers والداتا والفاكت اللي عندنا في الماركت and we share it transparently مع الانفستور انه we may not achieve the same but we may not achieve the same in the first 2 to 3 years. خاطر احنا we still believe in Dubai, we still believe in the government of Dubai. They will do whatever they can to bring the market back to the previous norm and even a higher level than the previous norm. على ذاك ممكن يكون الداون تيرم مرخص قص عليك يكون الداون تيرم نتاعنا والا العوائد ماهيش as expected for 2 to 3 years maximum وبعد again ان شاء الله the market and the entire city will boom. وهذا علاش احنا لهنا وهذا علاش احنا ما خرجناش كيف الناس الاخرين خاطر فما برشا يعني بروكرز خاصة مثلا من اوروبا حتى مش نقولش خاصة من دول عديدة كي صارت الحرب خرجوا من دبي اللي خرج على عمان اللي خرج مش عارف ادري شنو فهمت هذاك علاش احنا قعدنا ويا ريتها كانت حرب كان جات حرب اوكي معك تخرج بطبيعه الحال اي واحد يخاف على روحه ما كانتش حتى حرب لهنا معناها كانوا فيو درونز والجفرمنت صدت معناها بنجاح على الاقل 97% منهم اي دونك هذا علاش احنا صراحه وي بليف ان ذيس كانتري هذا علاش قعدنا لهنا معناها بقينا يعني وي بوش هارد يعني فهمت خاطر وي ريلي بليف ان ات يعني اوكي يعني ماناش مولودين لهنا we doubled the work in the situation actually we started the podcast as an idea during the situation what else we can do more instead of leaving the city leaving the country find a new opportunity we decided no Dubai is the right place to be therefore we are staying and we are doubling the effort. معك 1000% وهذا علاش توا مثلا اوت اللي هو اسخن شهر في دبي هو الشهر المعروف اللي الناس كلها تمشي فاكونس. انا مثلا تو اوت هذا ام مور بيزي ذان اوت العام اللي فات فهمت والناس الناس خاطر علاش خاطر ما عندنا خدمه فهمت يعني عندنا انكوايريز ناس تحب تتخمم في الاوف بلان ناس تخمم في الريدي ناس تخمم في الرنتلز they want to get good prices اوكي انا نقول لك من الاخر اذا كان البرايس باش تشري بيه هو نفسه نتاع السنين اللي فاتت 2025 و2024 اوكي في مناطق معينه ما تشريش فهمت اشري الا حاجه ويل برايست خلي الانتري برايس نتاعك اللو مقارنة بالجيران نتاعك هذه الحاجة بتخليك تعمل فلوس وسيرتو كي تبدأ الحاجة اللي شاريها انت حاجة مميزة هذه أهم حاجة. وحاجة أخرى باش نكملوا بها الحلقة راهو حكينا فيها من الأول حلقة ديجا قلنا راهو الشوا متاع البروكر هو أهم حاجة الشوا متاع البروكر سهلة على الآخر امشي ادخل على اليوتيوب ادخل على الانستغرام شوف الكونتنت نتاع البروكر صح شنو يحكي اسم بالضبط البروكر معلش نزار دوت ريل ستيت صح دي اكس بي نزار دوت دي اكس بي بشير البجبجاوي لا فلك يعني فهمت دونك اكيد لازم تشوف الكونتنت صح كيما ثم واحد معروف على الاخر تو في الاكسبو فهمت الكونتنت نتاعو واو في اليوتيوب صح. اسمه كميل ولا كميل هذاك كي تتبع تحس الرجل عنده نولج يعني فهمت دونك هذا الاكزامبل اللي وي هاف تو فولو يعني تشويس نتاع البروكر هو اهم حتى من تشويس نتاع البروبرتي هذا هي خاطر لو فات انت تحكي مع 1000 بروكر كل واحد يعطيك رايه اصلا مش باش يعطيك الابيتايت باش تشري فهمت مرحبا بيك منورتنا صراحه منورتنا والحمد لله كيف فرحنا بيك هكا فهمت